صباح الخير يا وجه الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم يا احلى واروع متتبعين في الكون؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ صحيحتكم بخير؟ تنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير دائما. وفين ما تلاقيت معكم نلقاكم 5 اليوم ان شاء الله كما العاده روتين اخر. اش غادي نقول لكم؟ هاد الساعه هادي الروتينات هما اللي كاينين. تنقول ما حدي نخمل الدار وكنوجد لابد ما نشارك مع حباباتي وخواتاتي اليوم ان شاء الله. المهم غادي ندير واحد تدويزه خفيفه ديال التخمال. ما غاديش ندير داك التنظيف العميق لان اسبوع هكا واسبوع هكا وراكم عارفين شويه العيا وشويه. ومره كنعطي الوقت للتخمال ومره كنعطي الوقت للكوزينه. اليوم ان شاء الله بغيت ندير واحد التخميله للبالكون فين كندير مواد التنظيف وفين دايره لا ماشينه لافي الكبيره والصغيره. ايوا وداك الجاج حتى هويا كانت صبات واحد الرعده وكاع وسخاتو وكاع ما بقاش عجبني المنظر ديالو. قلت نمسحو حتى هويا. ايوا صافي هادشي اللي كاين من بعد ما ندوز على الكوزينه واحد التدويزه خفيفه لان ديجا مخملاها صافي. وديك الساعات ان شاء الله ملي نسالي البالكون غادي تتابعوا معايا شنو غادي ندير اليوم ان شاء الله، نهار ديال الشهيوات. ونزيدكم واحد المعلومه البنات، راه ماشي غير انا اللي كنفيدكم بانني ملي كتشوفوا الفيديو ديالي وكتحمسوا وتنوضوا ديروا الشغل، راه حتى انا ملي تنكون باغيه نصور شي روتين حتى انا كنكون متحمسه وكتكون عندي واحد الطاقه زايده الحمد لله. لان الا عولت غير على الطاقه ديالي انا ونفسيتي من بعد الخدمه راه ما ندير والو. ولكن تنقول لا، المتتبعات ديالي باغيين يشوفوا الجديد وباغيين يشوفوني المهم في داري كنخمل وكنحمسهم صافي وتنولي حتى انايا متحمسه. ايوا الحمد لله، هادشي علاش درنا القناه، نفيدو نستافدوا الحمد لله. المهم هاد البالكون هذا كما كتشوفوا كانت قلت لكم جات واحد الرعده رونات الدنيا مزيان. ايوا قلت نخملو هكا باش نبقى نحس داك الاحساس لانه داخل عندي في الكوزينه، نبقى نحس داك الاحساس انه راه نقي حتى هوايا. صراحة والله الا هاد الفكرة ديال انني ندير هنايا هاد الرخامة في البالكون فكرة زوينة نفعتني بزاف. وصراحة هاز ليا بزاف ديال الحوايج اللي ما عنديش فين نديرهم. صافي بحال مخلياه هكا الصابون والمسائل ديال التنظيف. وقالتها لي واحد المتتبعة قالت لي والله العظيم شكرا على هاد الفكرة، غادي نديرها في داري ان شاء الله. راكم عارفين مع الواحد الضيق لابارتمون تيحاول انه يقلب على البلايص فين يستغلهم. هذه واحد الشبيكه اللي كندير فيها الخضره سورتو البطاطا والبصله. المهم هذه فكرتها هي البنات كنت خديتها من صاقه، كنمسحها وكندير فيها حاشاكم هاد البلاستيكه ديال الزبل وعاد كندير فيها البصله والبطاطا وكنغطيها وكما كتشوفوا راها مشبكه كتدخل الهواء حتى هي كنحطها في البالكون. ايوا صافي المهم هذاك البوطاجي راه هاز ليا عرام. وما عرفتش البنات حتى نتوما واش بحالي. في الاول كنت قلت صافي غادي ندير غير تخميله خفيفه ونمسح الدجاج وصافي. ايوا كتبقاي تزعمي غندير غير هادي لا بلاتي ندير هادي. دابا ها هو دابا الشرجم كنمسح فيه ما قنعنيش داك المسيح. انا وليت غادي نحيدو باش نقدر نحطو ونمسحو مزيان. ايوا هادشي اللي عطا الله. النفس شويه صعيبه، الواحد واخا كيكون عيان ولا مريض ولا هذا النفس اللي كتكون موقفاه. وهاد النفس هادي راها محنا شحال ديال العيالات.
صافي انا كملت التخمال ديال البالكون دابا، وغادي ندوز باش نصاوب الغدا. غنشارك معكم واحد الوصفه روعه روعه روعه، غادي ما نقول لكم عليها حتى حاجه، نخليكم حتى تجربوها. جربوها والله العظيم وردوا عليا الخبار، شي حاجه رائعه. غادي نحتاجو فيها الصدر ديال الدجاج مقطع هكا بهذا الشكل ديال بحال غلظ من الفريت، وغادي نحتاجو البصله وبيضه وكاس لاروب ديال الحليب. المهم على حساب الكميه اللي عندك ديال الدجاج غادي تزيدي او تنقصي. بالنسبه للتوابل غادي نحتاجو الفلفل الاحمر تقريبا معلقه صغيره، وسكينجبير او زنجبيل، الزعتر مطحون، الخرقوم او الكركم، الملحه حسب الذوق، البصل اللي تا هو يا بودره. وغادي نحتاجو هنايا تقريبا واحد معلقه كبيره ديال الحامض. الا لاحظتوا رانا وليت كنترجم شي شويه، لان واحد تقريبا واحد 3 المتتبعات من مصر ولبنان قالوا لي عافاك بقيت دوي بديك اللغه البيضاء اللي كيفهمها كل شيء. ايوا كنحاول على قدر الامكان، لان جاوبتها في التعليق قلت لها بنتي انا راه تنهضر بتلقائيه ملي كنهضر بلهجتي. الا بغيت نبدل ونوجه الكلام ديالي للدول العربيه كلها راه ما غنبقاش تلقائيه، وانا راه سميره بنت الشاب وساظل سميره بنت الشاب. المهم كما كتشوفوا هنايا هذوك المكونات كلهم العناصر طحنتهم في مولينكس وخويتهم هنا في واحد الاناء، ودرت هذاك الدجاج تما وزدت عليه الحامض. دابا غادي نخليه يرقاد مزيان حتى يشرب هذيك الاقامه ديالو، وندوز نوجد الطحين اللي غادي ندوز فيه داك الدجاج قبل ما نقليه. اذا نفس المكونات او نفس التوابل اللي درناها في الدجاج غادي نديرها حتى في الطحين في الدقيق. صافي، ونخلط كل شيء مزيان حتى ينسجم. وبطبيعه الحال الدجاج ديالنا ما غاديش نخليوه حرفي، لا بد ما نرافقو بشي حاجه. هنايا غادي ندير ديك البطاطا اللي كنت شاركت معكم، غير هاد المره بدلت ليها الشكل. ديك المره درتها بحال شكل الفريت، دابا درتها دويورات هكا، ودرت فيها التوابل حتى ترجعوا للفيديو السابق وتشوفوا شنو هما التوابل اللي كيجيو معاها. وزدت عليها الزيت في الاخر، وغادي نديرها ان شاء الله في هذا الاناء بعد ما دهنته حتى هو بالزيت، وندخلها للفران. كنشعل عليها الفوق والتحت عافيه مهيله، وكنخليها حتى كطيب على خاطرها. دابا وصلنا من بعد ما خليت تقريبا هذيك الخلطه ديال الدجاج خليتها تقريبا واحد ثلث ساعه، واحد 20 دقيقه. كنجبد الطريف ديال الدجاج كنديرو في الطحين اللي فيه التوابل وكنحطو، ولا هنا اما غادي نخليهم حتى الاخر وعاد نعاودهم كاملين، ولا الا بغيتي كدوزيه المره الاولى في الطحين وكتعاودي ترجعيه لديك لاصوص وتعاودي ديري ليه الطحين مره اخرى باش كيشرب، ومن بعد ما كيطيحش لك داك الطحين في الزيت. صافي غادي نستمر في هذه العمليه بهذا الشكل هذا، ومن بعد غادي نخليه في الثلاجه تقريبا واحد مده 15 دقيقه، عاد نجبدو ونقليه. كما كتشوفوا انا كملت الكميه كلها، درت فيها الطحين، غادي ندخلها للثلاجه دابا. هاد القضيه ديال الثلاجه ما كتخليش الطحين يطيح من داك الطريفات ديال الدجاج. صافي دابا غادي ندوزو لمرحله القلي. من بعد ما كيسخن الزيت مزيان كنديروا العافيه متوسطه، وكنلوحوا الطريفات ديالنا ديال الدجاج حتى كيتقلاو. كما كتشوفوا الدجاج هو خدا اللون الذهبي. صافي كنجبدوه دابا ونحطوه في شي ورق منشف، وغنقول لكم واحد الريحه طالعه منه يا سلام. صافي ها هو كلشي واجد. داكشي اللي غادي ندير في الساندويتشات. كما كتشوفوا ها هو الدجاج تقلى جا زوين ومقرمش، والبطاطا هي جبدتها من الفران باقا سخونه. ونسيت ما قلت لكمش انني زدت عليها شويه من لاصوص اللي كان فيه الدجاج والمطيشه طريه والخس هنا والخيار. هادشي كله ان شاء الله غادي نديروه في ساندويتشات في هاد الخبيزات ديال البان اولي اللي خديته من كارفور، واجد هكا رطب وزوين. فتحته غادي نعمرو دابا بهاد المكونات. بطبيعه الحال خصنا نديرو شي صوص، كل واحد فيكم غيدير لاصوص اللي كتعجبو. كاينين لي صوص بزاف، انا كانت هذه عندي في الدار صوص باربيكيو هي اللي درت الاولى.
صافي وغادي نعمر الخبيزات. بغيت نقول لكم، عرفتوا هاد الدجاج هذا قسما بالله مني قليته انا لا يقاوم، ما قدرتش. كل مره تندق شويه، كل مره تندق شويه. داكشي حسان من ديال كينتاكي، زعما متبل واحد التتبيله غزاله. المهم انا هاد التتبيله كنت نقلتها من واحد السيده مصريه، وكيديروا هما بزاف بحال هاد الشكال هادو، وجربتها وعجباتني وقلت نشاركها معاكم. صافي هما الساندويتشات واجدين. ملي نساليهم ان شاء الله غادي نزيد فيهم شويه الخس. واخا راه جات الساندويتش عامر، ولكن راه فيه داكشي متوازن، خضره، النشا، البروتينات، ايوا من بعد ما عندكم. وها الساندويتشات ديالنا واجدين، احسن ما ناخذهم من برا وحنا ما عارفينش اش فيهم. ومن بعد ما تغدينا وارتاحينا الحمد لله، غادي نوض نصايب واحد البسبوسه كتجي حتى هي رائعه وسهله. حليمه اختي قالت لي جيو تجلسوا معايا في العشيه شي شويه، وما بغيتش نمشي بيديا خاويين. غادي نحتاجوا ليها 2 كيسان ديال الماء، وكاس ديال سنيده. انا ما درتش كاس كله لان كنقص السكر، وطريف ديال الحامض بالجلده ديالو كنديروها فوق العافيه. المهم من بعد ما يطبخ تقريبا 5 دقائق وكنطفيو عليه باش كيتوجد لينا داك القطر، وكنخليوه يبرد على خاطرو. من بعد كناخذ واحد الاناء نزيدو فيه 2 ديال الكيسان ديال السميده الرقيقه، وساشيه ديال الفاني، ونص كاس ديال الزيت. صافي وكنحاول انني نبسس هذيك الخليط، هكاك نبسسو بيدي مزيان حتى تنسجم السميده مع الزيت، ونخليهم يرتاحوا شي شويه ويشربوا واحد مده 15 دقيقه تقريبا. من بعد ما ارتاحت السميده دابا غادي نزيدو عليها 3 المعالق ديال السكر سنيده، و3 المعالق ديال الكوك جوز الهند، وخماره حمراء، بيكنج باودر كما كيقولوا ليها في الشرق. وهنايا كاس ونص ديال الحليب، وكنخلط كل شيء. بالنسبه للسكر حسب الذوق، انايا درت هنا 3 المعالق، كاين اللي كيدير فيها كاس لاروب ولا كاس ديال سنيده. للمعلومه هنا الخليط ماشي مباشره من بعد ما خلطناه غادي نديروه في المول، لا، كنخليوه حتى كيشد راسو كما شفتوا، وكنخويه هنا في المول بعد ما دهنته بشويه الزبده ودردرت عليه شويه ديال السميده. صافي وغادي نبسطو هكا حتى كيولي كله مقاد، وغادي ندوز عليه بالموس، ندير خطوط بالشكل اللي بغيت. يعني الطريفات كيفاش غادي نقطعهم ملي طيب البسبوسه ان شاء الله. هنا غير كنعلم عليهم صافي، وحتى طيب عاد غادي نقطعهم مزيان. سمحوا لي تتبان الاضاءه مجهده بزاف، ما عرفتش علاش. صافي دابا غادي نزينو هذوك الطريفات، غادي نزينوهم باللوز بعد ما سلقناه وقشرناه. كنديرو فيه هكا كل طريف فوق منه لويزه، وكندخلوها للفران ان شاء الله. المهم نشعلوا عليها من التحت حتى تشد راسها وتبان لينا بدات كتحمر من التحت، عاد نشعلوا عليها من الفوق باش تاخذ اللون الذهبي. صافي ها هي البسبوسه ديالنا واجده، ما بقى ليا الا ندخلها للفران. وها البسبوسه ديالنا وجدات وخرجات كما كتشوفوا محمره مذهبه. دابا غادي نعاود ندوز على هذوك العلامات اللي علمت بالموس ديال الطريفات، غادي نعاود نقطعهم دابا مزيان باش ملي نخوي داك القطر ولا السيرو من الفوق تشربوا من الداخل. ومعلومه اخرى، اما انه تكون البسبوسه سخونه والسيرو بارد، او العكس، الا كان السيرو سخون تكون البسبوسه بارده. صافي وكنبقاو هكا نسقيو من الجناب، كنشبعوها مزيان، كلشي كتشربوا مع كتكون سخونه، وكنستمروا حتى الاخير. بالنسبه للبسبوسه هي من الاحسن الا طابت في الصباح ما تكال حتى العشيه، وإلا طابت في العشيه ما تكال حتى لغدا ليه، باش كتكون شربات مزيان. ولكن انا ما عندي ما ندير، دابا طيبتها دابا واحد شويه وغادي نمشي عند حليمه اختي ان شاء الله. ايوا المهم ديك الساعات ناكلوا اللي كلينا، واللي بقى راه غادي يتقاد ويشرب حتى الغد ليه ان شاء الله.
حنا دابا جينا عند حليمه اختي انا والبنيات، حطنا عبد الرزاق ومشى. المهم هو القهوه ما كيتفكش معاها. ايوا جينا مسكينه لقيناها فرحانه وموجده لينا الطبله كما كتشوفوا، الله يعطيها صحيحتها. صافي دابا غادي نجلسوا معاها شويه نهضروا ناكلوا، ايوا ونبدلوا الجو. وهادشي اللي كاين حتى لينا وقت ان شاء الله وعاد نرجع للدار انا والبنات. ما بقى ليا الا نقول لكم الفيديو ديالنا تسالى هنا. تنتمنى يكون عجبكم الروتين ديال اليوم، وتنتمنى تجربوا الشهيوات اللي وريت لكم، راهم ساهلين وكيعطيو نتيجه رائعه. جربوهم ما غاديش تندموا. اش غادي نقول لكم، ما كنسخاش بكم. وشحال من متتبعه كتقول لي عافاك بقيت طولي لينا الروتين. المهم انا كنحاول انني ما نكونش ممله. الى اللقاء.